Ekimiz. Son yolundamız. Boş yerden oşak karab okuydu ekens benim nardan. Nardan bir karab oksan. Yakında bu okudum. Şaşıraydı. Ağadı kadın. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يهيبون بشيء من أمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينظره ذكرهم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allahu Ekber. الله أكبر. Allahu Ekber. Allah Allah. الله أكبر. Allahu Ekber. Allah illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şomul var. Kimin? Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Özderiz gördüğünüzler bak kerimette. Allah'ın kudreti karanız. Peygamberimizin nimeti bu. Peygamberimizin şefakati, avlilerin kerimeti bu. Allah'ı çok kaçırganlar al. Açık gördüler al. Allahu Ekber. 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 Allah, Allahu Ekber.